شو معلم؟ شو قصة رفع الأسعار؟ يعني مش يعني عارف. بدهم يسدوا المديونية. طيب يا معلم، يعني بدناش نحكي لكم رواتب وزراء وما رواتب وزراء، انسى. ليش ما بترفعوا الكحول؟ بعرف رفعتونا أكثر. دخولية النوادي الليلية، ولا بتحبوش تاكلوا مال حرام؟ مش معقول يا زلمة، هلكتونا، صرنا ناكل تونة إذا من غير ليمون. يعني لإمتى؟ أنا بديش أعمل حالي إنه أنا سياسي المحنك وماسك قضية المواطن، لا لا، يعني أنا وصل الرفع لعند هون، يعني رفعتوا جواز السفر ليش؟ أنا مش مقضيها بال airport رايح جاي، بس يعني ايش؟ ارفعونا فلقة وريحونا من هالقصة، كرهتونا يا زلمة. يعني الواحد افتح باب الهجرة وعارضي ما راح تلاقي واحد سكر ورانا. بعدين في نواب عندك صارت يعني وظيفته شو بتشتغل؟ والله نائب، يعني مش انه اجى يعني 4 سنين راح، لا هو شغلته نائب، يعني فهمت؟ من 86 نائب. يعني انا لو مثلا لو ماسك الحكومة السورية، يعني لو ها لو يعني لو حكومة المغرب او تونس ماشي الارض بطلع زي هيك الشعب ماكل هوا، فيش مصاري. اسمع، هو اصلا هيك هيك الشعب كله بلبس طوال. بدي انزل 5 مليار على الشعب، كل واحد يجيب جوازه الجديد يروح على الاحوال، طب جدد، هي 3000 حصتك من الدولة. اوه قيم حط، احنا راح نكيف انه 3000 شو راح تسوي فيهم؟ قصدي من 400، قصدي 300، قصدي 200، فاتورة كهرباء، ترخيص، كذا كذا، كل الاردن راح تلبس بعض طواقي. يعني في كم الف راح يطلع عن برا البلد، راح يرجع، راح يرجع، ما تخافش، 3 4 اشهر ولا المصاري رجعوا لك بالضبط. انت الله شو بدكم؟ اعطيناكم مصاري. اليابان ما عملتها حركات انت، يعني تكون اول حكومة بتصرف 5 مليار للشعب. يمكن يزيد احتمال، انه انا لما اشوف 3000 عودت يصير معي مصاري لحدين غيرها. ايش خلصنا؟ لا اسمع، فيك كمان 1000، هو يمكن نصرف كمان 6 اشهر، كمان بعطيه برجع لك، والله برجع لك اذا رقبتي. بس ما يعني في 800 مليون لازم بال 2017 ابو زيد نجيبها ان شاء الله بنشلح المواطن. طبعا كلياتنا شفنا القعدة اللي النائب حكى فيها من شلح المواطن، يا شو بدك تشلح؟ ما دام القميص بلبسوه 3 بالدار، لما انا يوم الغسيل بعطل ما عنديش غيره، تخول قاعد يعني اذا غسلته ما عندي شيء البسه، بدك تاخذه مني؟ ما شفت كيف قاعدين اولاد صف خامس. اسمع 500 مليون، انا كل بالي 17 مليون اكثر شيء بالعالم، فهمت؟ 500 مليون، 800 مليون، مالك انت يا زلمة؟ بتطلعهم منا هذول؟ هو معنا؟ هو معنا؟ ومن بكره بيبعت الله، رئيس وزراء بيبعت الله، وبتفرج قول ان شاء الله، وبيرفع الملك كثير، بيرفع على الفقير، بيرفع مرات شوي، بيرفع مرات كثير، بيرفع مي وكاز، بيرفع ترخيص وغاز، بيرفع ما عنده صغير، بياخذ ما عنده كبير، ومن بكره بيبعت الله، رئيس وزراء بيبعت الله، وبتفرج قول ايه، ومن بكره في علبة هندسة بس.